أنتِ ليه حاسة بالذنب؟ علشان أنتِ بتطاردي وَهْم الperfectionism أو المثالية، طول الوقت عندِك فكرة جوّه دماغِك إن أنتِ عايزة البيت بيلمع، نضيف، ولادِك مذاكرين، مخلّصين الواجبات بتاعتهم، كل حاجة مضبوطة، هم أشطر ناس في الclasses بتاعتهم، بس الحقيقة إنه فكرة الperfectionism أو المثالية دي هي جاية من مشكلة كبيرة أوي عندنا، وإحنا صغيرين ماما وبابا كانوا دايمًا بيقارنونا بالناس اللي حوالينا، المقارنات دي خلّتنا دايمًا بنخاف من فكرة الانتقاد، كل ما حد ينتقدِك كل ما بقيتِ بتخافي أكتر، وكل ما بتخافي أكتر كل ما بقيتِ عايزة تعملي كل حاجة صح جدًا. ولمّا مش بتلاقي إن أنتِ قادرة توصلي للنتيجة اللي في دماغِك، بيبدأ مُخِّك ينهار. الكاتبة برينيه براون في الكتاب بتاعها نعمة عدم الكمال، كانت بتتكلم بالضبط في النقطة دي، إن إحنا عايزين طول الوقت نبعد عن اللوم والانتقاد، علشان ده هو أكتر حاجة جسمنا ومُخِّنا مش قادر إن هو يتعامل معاها. إحنا عايزين إيه؟ إحنا عايزين نوصل دايمًا للصورة الحلوة اللي من برّه، فبقى عندنا صورة عن الأم، أول ما بنتجوّز نبقى شايفين إن صورة الأم دي إحنا مش ممكن ناخدها من أي مكان تاني غير من ماما، هي دي صورة الأم الصح اللي بالنسبة لنا، بس الحقيقة إن ماما كانت بتعمل حاجات كتيرة جدًا طول اليوم بتاعها، وعلشان تقدر إنها تنجز كانت كتير أوي بتحاول على قد ما تقدر إنها تطلب منِّك طلبات إنِّك تعمليها معاها في البيت، وكل مرّة كانت بتطلب منِّك طلبات ما كنتيش بتعرفي تعمليها بالشكل اللي في دماغها، فبالتالي بقينا كلنا بنتوارث فكرة الperfectionism أو المثالية، ولمّا بنلاقي إنه إحنا مش عارفين نوصل للصورة اللي في دماغنا، بنوصل لإيه؟ بنوصل إننا نكون مش مرتاحين، بنتعصب، بنتنرفز. الفكرة كلها إن أنا عندي صورة في دماغي غير حقيقية وغير منطقية، وعندي واقع أنا باعيشه كل يوم، واقع إن أنا ولادي مش بيعملوا الواجبات بتاعتهم صح، مش بيطلعوا هم الأوائل، ولا حتى البيت نضيف بالشكل اللي أنا كان نفسي فيه. كل ما بيكون الفرق كبير، كل ما بننهار أكتر، وبنلاقي نفسنا مش قادرين نكمّل. لو عايزة تتخلّصي بقى من المثالية وجلد الذات، انضمي لينا في تحدي رمضان، تحدي رفق. ابعتي لي على الواتساب كلمة رفق وابدئي معانا التحدي.